अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरत at-तौबा आयत नंबर 29 से रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى عزير ابن الله फिर से وقالت وقالت النصارى फिर से पढ़ें وقالت اليهود وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل
फिर से युदाहिऊन يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله يطفئوا يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون
ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون ليأكلون أموال الناس بالباطل أموال الناس بالباطل من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم फिर से वला يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم جهنم فتكوى يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم ज़ोनी ज़ू फिर से पढ़ें هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون ما كنتم
تكنزون ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله إن इसको इन्ना नहीं पढ़े عدة الشهور शहूरी नहीं है शुहूरी शु عدة الشهور फिर से पढ़े इन्ना في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم يوم خلق يوم خلقني يوم مين पे क्या है इसको लंबा नहीं खींचेंगे في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 يوم خلق السماوات يوم خلق السماوات يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم ذلك الدين फिर से ذلك الدين القيم फिर से ذلك الدين القيم फिर से ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم فلا تظلموا فيهن أنفسكم फिर से فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة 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 देखिए मद के आगे क्या है फा पर
तशदीद, इस तशदीद का पता नहीं थोड़ा सा चल रहा, फिर से इसको और क्लियर करें। कमा كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر إنما النسيء زيادة في الكفر إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما फिर से फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से। ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم سوء أعمالهم पहले वाले हमजा पे क्या है पेश और दूसरे पे इसको क्लियर करें फिर से ज़ुय्यिना سوء أعمالهم سوء أعمالهم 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 والله لا يهدي القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت
नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।